السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنوجدوا الشوكولات منزلي اللي بمقادير ساهله وكيجي لذيذ حسن من ديال الزنقة، شي حاجة اللي عليت. هنا في كاسرونه عندنا نص لتر ديال الحليب، غنخويو نص لتر ديال الحليب كامل وغنزيدو عليه كاكاو، sachet ديال كاكاو. هنا واحد الشوكولات اللي كيجي ساهل واقتصادي ودغيا كيوجد، شي حاجة اللي نعطيوها لوليداتنا امنه. هنا غنزيدو ديك ال sachet ديال الكاكاو، من بعد غنزيدو عليه بسكويت ديال Golden ولا صابلي ولا المهم شي بسكويت يكون بحال هكا كيكس ما فيهش الشوكولاط. Golden فيه المذاق زوين، كيعطي فيه المذاق زوين، Golden ولا صابلي. هنا من بعد ما كنديرو داك Golden كنديرو جوج باكيات وغنبقاو نحركو حتى يذوب لنا داك Golden مع الحليب ونخلطو داك الكاكاو. من بعد غنردوه ان شاء الله فوق البوطه، نخليوه حتى يغلى شوية. ما حدو هو كيغلى وهو كيتقال، كيغلى وكيتقال. صافي هنا كنزيدو الشوكولات من بعد ما غلى لنا الحليب. هنا راه الحليب كان غليان وحركته حتى داب داك الشوكولات وبدا كيتقال. انا غنزيد عليه الشوكولات. هنا اي شوكولات عندكم مزيان كيذوب ما كيتحجرش ديرو، ماشي بالضرورة شي شوكولات اللي تكون فيه واحد نسبه الكاكاو مرتفعة ولا شي حاجة، شوكولات اللي هو عادي، المهم يكون كيذوب. هنا عندنا الحليب سخون، كنبقاو نحركو داك الشوكولات حتى كيذوب. هنا راه الخليط ديالنا بدا كيتقال من بعد ما درناه في البوطه، راه بدا كيتقال. غنشدوه نطحنوه، غنطحنوه مزيان من بعد مورا ما كيكون داب لينا الشوكولات كنشدوه كنطحنوه. الخليط راه بدا كيتقال، طحنوه مزيان. من بعد ما كنطحنوه كنعاودو نردوه للبوطه باش عاود يزيد يغلى. ما حدو هو كيغلى ما حدو كيتقال، ما حدو كيغلى ما حدو كيتقال. غنطحنوه مزيان ونردوه للبوطه. صافي هنا راه بدا كيتبدل لنا القوام ديال الشوكولات. هنا غادي نزيدو فيه واحد المعلقة ديال الزبدة. الخليط باقي سخون، غنزيدو عليه معلقه ديال الزبدة، اي زبدة عندكم ماشي مشكل. صافي كنديرو الزبدة وكنعاودو نزيدو نطحنوه مزيان. هنا من بعد ما باقي كنطحنوه كنردوه باقي فوق البوطه يزيد يغلى، باش ما كيغلى باش ما كيعقد. هنا من بعد ما طحنا راه زاد عقد على كي حيدناه قبيلة، ولكن باقي خصو يزيد يعقد اكثر، وملي غيبرد راه غيزيد يعقد اكثر من دابا. ما حدو كيبرد ما حدو هو كيشد في راسو. صافي هنا من بعد ما طحناه ورديناه فوق البوطه غلى، هنا غنخويو في شي قريعه اللي غتكون عندنا مغسوله مزيان. راه تبارك الله كيعطي كمية لي كثيرة ومقادير لي بسيطة، يعني سهلة. صافي هنا من بعد ما درناه في القرعة ديالنا غادي نديروه في الثلاجة يبرد مزيان حتى تحسوا به صافي راه شد في راسو مزيان. داك الشوكولات كيزيد يجمعو، ما حد الشوكولات كيبرد ما حد هو كيتجمع. ونتمنى ان شاء الله تجربوه بالصحة والراحة.